السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. معاكم دكتور أحمد معوض، وإن شاء الله نكون مع بعض في شرح مادة الفيزيكس والكيمستري لطلبة الصف الأول الثانوي إن شاء الله. ومعانا فيديو النهاردة بنحل فيه المسائل على الدرس الأولاني في chapter 3 force and motion momentum Newton's second law. طيب تعالوا نشوف أول حاجة المالتيبل تشويس. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بيقول لي إيه؟ The product of the mass of a body and the rate of change of its displacement is called. طيب لما أجي أجاوب سؤال زي ده يبقى بنمشي بالراحة كده. ده أنا عندي دلوقتي الماس اللي هي M مع مين؟ البرودكت بتاعها مع rate of change of its displacement. تمام؟ الريت هنا يا جماعه ما دام قال لك ريت يبقى انت تقصد التايم. تشينج اوف ديسبيسمنت اللي هي دلتا دي اوفر دلتا تي عشان كلمه ريت، يبقى انا هنا ماس تايمز دلتا دي اوفر دلتا تي اللي هي ماس تايمز في اللي هي تبقى مومنتم. تمام، فتبقى نمبر بي. اللي بعدها the graph represents the relation between the momentum and the velocity of an object. طيب نشوفهم كده مع بعض. هو انت عايز relation مع مين ومين؟ ده انت بتقول لي momentum مع الفيلوسيتي. طب هي المفروض اصلا المومنتم P كانت equal V times M او MV. في الحالة دي يبقى انا relation between ال P وال V المفروض ان هي related. طب هو هنا مديني ايه؟ هنلاقي related عندي between ال B وال V اللي هي number C، فهتبقى number C. The opposite figure represents a body of mass M and velocity V and momentum P and another body B of mass M over 2 and momentum 2 P so its velocity is. طيب نبص كده في الرسمة مع بعض وندقق فيها يا جماعة. أنا عندي two bodies ماشي. البادي A عنده M وعنده في نفس الوقت بيتحرك بفيلوسيتي V، فمديني مومنتم ايكوال P، فتبقى ال P ايكوال MV، مفيش أي مشكلة خالص. طيب البادي التاني عامل إيه؟ ده الماس بتاعته أولا المومنتم بتاعته قد المومنتم بتاعت التاني مرتين، يعني 2P ايكوال الماس بتاعته قد إيه؟ M over 2. طيب ومن هنا يبقى its velocity اللي هي هنسميها V2 عشان نفرق ما بينها وما بين ال VT هتساوي ايه؟ طيب هنقول ال velocity equal من القانون بتاعنا هتساوي ال 2B over ال M over 2، فتبقى 2B over M over 2 ومقام المقام بسط نرفعه فوق، فتبقى 2 times 2B فهتبقى equal 4B over M. P over M اللي هي ال V فتبقى V2 equal 4V، فتبقى 4V. طيب when a body falls freely towards the ground it's هنا عايز choose two answers، فنبص مع بعض كده. بيقول لي ايه؟ when a body falls freely towards the ground it's. طيب وهو بيقع على الجراوند ايه اللي بيحصل؟ momentum increases، المومنتم بتاعته increases طبعا. ليه؟ اصل المومنتم ام في والام بتاعته ثابته، يبقى الفيلوسيتي increases وهو downwards. تمام؟ يبقى في الحاله دي المومنتم هي كمان increase. ماشي. mass increases لا طبعا، لان الماس المفروض ان هي constant. بعد كده acceleration remains constant. تمام؟ الاكسلريشن هتبقى constant طبعا. الاكسلريشن هتبقى constant لان هي ايه؟ الاكسلريشن بتاعت الفري فول اللي هي equal 10 او equal 9.8 على حسب. ماشي. velocity decreases طبعا ما ينفعش. weight increases برضو ما ينفعش. The opposite figure shows a ball mass 0.5 kilogram that falls freely towards the surface of Earth, so its momentum when it reaches the Earth's surface is. طيب
انت دلوقتي بتتكلم على فري فول عادي جدا، ومعاك الدي، دي ايكوال 180 سنتيمتر، اللي هي المفروض هتبقى 1.8 متر، لازم تحول للمتر. ماشي. وعندي طبعا الجرافيتي جي ايكوال 10 ومدي 10 متر بير سكند سكوير، ومديني الام ايكوال هاف كيلو جرام. عايز هو ايه؟ عايز البي، وعشان اجيب البي محتاج الفي. الفي هنا هتبقى في فاينل. طيب في فاينل هتساوي ايه؟ ابص كده ايه الحاجات اللي معايا. ده انا معايا مين؟ معايا الدي ومعايا الاكسلريشن. يبقى كده الريليشن بين الدي والفي، يبقى كده انهي ايكويشن نمبر 3. يبقى في سكوير، في فاينل سكوير ايكوال 2a d. طيب يبقى هتساوي مين؟ ادي 2 تايمز 10 تايمز دي اللي هي 1.8 equal 2 times 10 between times 1.8 هتديني 36، ومنها يبقى ال V final equal، هنعمل الروت هنا والروت هنا، فتبقى ال V final equal 6. ماشي كده ال V equal 6، ومنها يبقى ال P المفروض ان هي equal V times M، فهتبقى 6 times ال M عندي فين؟ بهاف، فهتديني 3. يبقى كده الإجابة 3. The mathematical relation for Newton's second law is. طيب mathematical relation لنيوتن second. هو نيوتن second law كان بيقول لي إيه؟ كان بيقول لي إن ال F equal دلتا P over دلتا T. طب نشوف كده مع بعض مين اللي بيحقق لي الكلام ده. أول واحدة F equal دلتا mv over دلتا t. طب ال mv كانت مين؟ كانت المومنتم اللي هي p. يبقى كده نمبر ايه صح. طيب b f equal دلتا mv سكوير over t. الله، v سكوير. طب هي ال mv equal، ال mv هنا لما اجي احلها هلاقيها equal p. طب هنا كده يبقى ايه؟ يبقى p times v. دي تبعنا؟ لا. طب هنا f equal v دلتا m سكوير over t. طيب ال v في ال m بتديني بي. طب كده يبقى ايه؟ تبقى ام في بي، لان انا عندي ام سكوير، تبقى برضو ما تنفعنيش. طب هنا ام دلتا بي اوفر دلتا تي، برضو انا كده عندي البي ضربتها في الام، يعني زي دي بالظبط، برضو ما تنفعش. يتفضل عندي مين؟ اف ايكوال ام ايه، ويبقى هو ده الاختيار السليم. نرجع تاني. The ratio between the acting force of the body and the rate of a change of its velocity according to Newton's second law is. طيب هو دلوقتي بيتكلم على ratio between مين ومين؟ between ال acting force اللي هي ال F، تمام، ومين تاني؟ of the body and the rate of a change of its velocity. خد بالك انا بتكلم على التشينج بتاعت الفيلوسيتي دلتا في، وبتكلم على الريت يعني اوفر دلتا تي. يبقى انا كده بتكلم على مين؟ على الاكسلريشن. فانا عايز الريشيو بين الاف والاي، فهتبقى ايكوال ام، عشان انا عندي قانون نيوتن كان اف ايكوال اي في ام. ماشي، او ماس في اكسلريشن، فتبقى كده الاختيار بتاعتي ماس اوف ذا بودي. The unit that is equivalent to kilogram point ms power negative 1 is. طيب تعالوا نشوف كده واحدة واحدة. أول حاجة أنت عايز مين؟ أنت عايز كيلو جرام في متر في سكند باور نيجاتيف 1. دي كده اللي أنا عايزها. نشوف بقى مديني مين؟ مديني نيوتن. طب هي النيوتن كانت ايكوال إيه؟ كانت ايكوال كيلو جرام تايمز متر تايمز سكند باور نيجاتيف 2. هي دي؟ لا ما تنفعنيش. طيب اللي بعدها نيوتن في سكند. نيوتن في سكند أنا هاجي هنا على النيوتن وضربتها في مين؟ في السكند، يعني هعمل نفس الكلام ده تايمز سكند باور 1. طب هنا الباورز دي نجمعها مع بعضها هتبقى نيجاتيف 2 مع 1 تديني ايه؟ يدوني مع بعض كده سكند باور نيجاتيف 1. هي دي؟ هي دي، تبقى نمبر بي صحيحه. طيب نيوتن اوفر سكند. طب نيوتن اوفر سكند هو نيوتن كان ايه؟ هنا نيوتن اوفر سكند،
يبقى نيوتن كيلو جرام تايمز متر تايمز سكند باور نيجاتيف 2 تايمز سكند باور نيجاتيف 1 عشان الاوفر سكند. هنجمعهم مع بعض فهبص هلاقي دول بيدوني سكند باور نيجاتيف 3. هل هي؟ لا، تبقى ما تنفعنيش. بعد كده جول تايمز سكند. طب هو الجول كان ايه؟ الجول يا جماعه كان ايكوال نيوتن تايمز متر. نيوتن تايمز متر، ومنها يبقى هعوض يبقى كيلو جرام تايمز متر، وهنا تايمز متر كمان فتبقى متر سكوير تايمز سكند باور نيجاتيف 2. هل هي؟ لا، ما تنفعنيش. نيجي بعد كده اخر واحده جول تايمز سكندز تايمز متر، نشوفها مع بعض. الجول قلنا ايه؟ نيوتن في المتر، يعني كيلو جرام تايمز متر سكوير تايمز سكند نيجاتيف 2 تايمز سكند كمان، تمام، تايمز متر، لا اوفر متر اسف، فتبقى تايمز متر نيجاتيف 1. فيبقى هنا السكندز مع بعضها تديني سكند باور نيجاتيف 1، والميترز مع بعضها تديني متر باور ايه؟ باور 1. فبالتالي يبقى هتساوي كيلو جرام والمتر بقت تايمز 1 يبقى تايمز متر لانها بقت باور 1، والسكندز بقت تايمز سكند نيجاتيف 1. تبقى هي دي الاختيار اللي انا عايزه وتبقى نمبر ايه. The graph that represents Newton's second law is. مين فيهم يحقق لي نيوتن second law؟ نبص كده مع بعض. هو جايب لي ريليشن مع مين؟ ال A وال F، تمام؟ في كل الأحوال أنت بتتكلم على ال A وال F وال A وال M. طب هو أساسا نيوتن second law كان إيه؟ زي ما قلنا ال F equal M في A. طب ال F equal M في A، يبقى الريليشن between ال F وال A عبارة عن إيه؟ عبارة عن ريليشن دايركت ريليشن. طب مين اللي عامل لي دايركت ريليشن هنا؟ انا عندي ال A وال F دايركت ريليشن، يبقى دي كده نمبر A. امال دي 1 اوفر A سكوير مش بتاعتي خالص، وهنا روت A، وهنا ال A مع ال M. طب هو ال A مع ال M نبص عليها برضو، ال A مع ال M هنا دايركت ولا اندايركت؟ اندايركت. طب هو عاملها دايركت تبقى ما تنفعش، يبقى الوحيدة اللي هتنفع معايا نمبر A. نبص كده مع بعض. The opposite graph represents the relation between the momentum and the time for a body that moves in a straight line on horizontal frictionless surface under the effect of the constant force that then the acting force on the body equals. طب تعالى كده مع بعض. انت دلوقتي عامل لي جراف مع مين؟ الريليشن بين المومنتم، تمام، ومين تاني؟ والتايم. طب هو الريليشن بين المومنتم والتايم، انت هنا البادي موفز ان ستريت لاين، يعني مفيش فراكشنال فورس، يعني السرفيس ما فيهوش احتكاك، وفي نفس الوقت الافكت بتاعتي كونستانت فورس. الافكت بتاعتي كونستانت فورس. يبقى في الحاله دي انا عايز الفورس بتاعتي هتبقى عباره عن ايه؟ المفروض ان الفورس كانت ايكوال من قانون نيوتن تاني سكند لو، فورس ايكوال دلتا بي اوفر دلتا تي. طب نشوف كده الجراف بتاعنا. الجراف بتاعنا لما اجي اشوف السلوب بتاعه ده بين البي والتي، يعني هيبقى ايه؟ دلتا بي اوفر دلتا تي اللي هي الاف اللي انا عايزها. طب نحسبها كده. هو الدلتا بي المفروض تبقى ايكوال ايه؟ بي 2 نيجاتيف بي 1 اوفر دلتا تي اللي هي المفروض تبقى ايكوال تي 2 نيجاتيف تي 1، ومنها يبقى 60 نيجاتيف 20 اوفر 4 نيجاتيف 0، فهتساوي في الاخر يبقى 60 نيجاتيف 20 ب 40 اوفر 4 هتبقى ايكوال 10. يبقى هنختار 10 نيوتن. If a force of 2 Newton acts on an object of mass 1 kilogram, the object acquires. ماشي، يبقى انا عندي دلوقتي الفورس بتاعتي 2 نيوتن اثرت على اوبجكت الماس بتاعته 1 كيلو جرام. يبقى عندي الفورس 2 نيوتن اثرت على اوبجكت الماس بتاعته 1 كيلو جرام. الاوبجكت هيحصل له ايه؟ هيحصل له والله المفروض ما دام فورس وماس يبقى اللي هيحصل له اكسلريشن. اكسلريشن ايكوال كام؟ 2 تايمز 2 اوفر 1 تديني 2. ليه؟ عشان انا عندي الفورس ايكوال ماس تايمز
A، وتبقى ال A equal force over mass، فتبقى 2 over 1 هتديني 2، يبقى acceleration of 2 meter per second square. An object of mass 10 kilogram is accelerating by 2 meter per second square, so the acting force on it equals. ماشي، نشوف كده الماس بتاعت الاوبجكت عندي 10 كيلو جرام. ماشي، الاكسلريشن بتاعتي 2 متر بير سكند سكوير، سو الفورس بتاعتي هتبقى ايكوال ايه؟ ماس تايمز الاكسلريشن، يبقى 10 تايمز 2 هتديني 20 نيوتن. The force that acts on an object of mass 5 kilogram to change its velocity from 7 meter per second to 3 meter per second in an interval of 2 second is. في الحالة دي هقول والله نبص كده من قانون نيوتن التاني. قانون نيوتن التاني كان بيقول ايه؟ F equal دلتا P over دلتا T، ومنها يبقى هتساوي دلتا V times M over دلتا T. نعوض في القانون بتاعنا، مديني ايه؟ بيقول لي دلوقتي المفروض الماس بتاعتي 5 كيلو جرام، والفيلوسيتي اتحولت من 7 ل 3، والتايم كانت ب 2، يعني انت بتقول لي دلوقتي هتبقى الاف ايكوال الام اللي هي 5 كيلو جرام تايمز الدلتا في اللي هي from 7 to من 7 ل 3، يعني هتبقى 3 نيجاتيف 7. نتعود دايما يا جماعه الدلتا بقت ناقص كانت، يعني هي كانت 7 بقت 3، يبقى 3 ناقص 7. تمام، يبقى 3 نيجاتيف 7 اوفر التايم عندي كان 2 هتساوي، يبقى 3 نيجاتيف 7 ايكوال 4 اوفر 2 هتديني 2 تايمز 5 هتديني نيجاتيف 10 نيوتن. ليه؟ عشان 3 نيجاتيف 7 هتديني نيجاتيف 4، فيبقى هنا نيجاتيف 4 مع 2 1، هنا نيجاتيف 2 تايمز 5 تديني 10 نيوتن، نيجاتيف 10 نيوتن اسف. يبقى اختيار نمبر دي مش نمبر A. If the force acting on a body is doubled while its mass is decreased to its half, then the acceleration of its motion هيحصل لها ايه؟ طيب نبص هنا في المسائل اللي من النوع ده يا جماعه، اللي هي احنا هنا بنتكلم في الريشيو. الريشيو اللي عندي هنا اخبارها ايه؟ ده بيقول لي الفورس اللي acting on the body doubled. طيب انت عايز ريليشن الفورس بتاعت البادي دبلد، يعني انا بقت الاف عندي 2 اف، تمام، while its mass is decreased to its half، يعني الماس عندي بقت half m، تمام. then the acceleration، طب الاكسلريشن ال a equal f over m، يبقى هنا هتساوي ال f بقت 2 f over half m، يعني m over 2. ال 2 قلنا زي ما بنقول دايما مقام بسط، تطلع ال 2 تبقى تايمز 2 تديني 4a، تمام. يبقى الاكسلريشن هيحصل لها increased 4 times. Number 15. A vehicle of mass 500 kilogram and another of mass 1500 kilogram are moving at the same acceleration. The force acting on the heavier vehicle will be the force acting on the less mass vehicle. طيب يبقى بالراحة كده، أنا عندي واحدة 500 كيلوغرام والتانية 1500 كيلوغرام، يعني دي قد دي 3 times، وفي نفس الوقت الفيلوسيتي نفس الفيلوسيتي، يبقى الفورس أخبارها إيه؟ مادام الفيلوسيتي نفس الفيلوسيتي أو الأكسلريشن نفس الأكسلريشن، يبقى اللي فاضل عندي مين؟ يبقى الأساس على أساس الإم. طب هو الإف كانت دايركت ريليتد مع الماس، يبقى هنا زادت 3 مرات، يبقى في نفس الوقت الفورس هتبقى قدها 3 مرات، تبقى 3 times. The ratio between the acceleration of a body of mass 2 kg to that of a body of 4 kg when they move under the effect of the same force is.
طيب نبص كده مع بعض. انا عندي عايز الريشيو بين اكسلريشن للبادي الماس بتاعته 2 كيلو جرام، وفي نفس الوقت واحد تاني الماس بتاعته 4 كيلو جرام، والموفز بتاعتهم سيم فورس، يعني اللي بيأثر الافكتد فورس بتاعتهم نفس الفورس. يبقى في الحاله دي الريليشن بين مين؟ بين الماس والاكسلريشن، اللي هي دايركت ولا اندايركت؟ دين اندايركت. فهتبقى هنا واحده 2 كيلو جرام 4 كيلو جرام، هو عايز من ال 2 لل 4 هتبقى 4 اوفر 2، فهتديني 2 اوفر 1، فهتبقى نمبر A. The opposite figure represents a body X of mass M that acts on it a force F to accelerate it a uniform acceleration. ماشي، يبقى انا عندي دلوقتي الماس بتأثر عليها F عشان تديني acceleration. ده البادي X. طب البادي Y بقى عنده half mass وفي نفس الوقت بيأثر عليه 3 over 2 force عشان يديني acceleration Y. طب acceleration Y كده هتساوي ايه؟ نبص كده مع بعض ونقارن. انا عندي هنا 3 over 2F equal half mass times AY. يبقى ال AY هتبقى equal 3 over 2 تمام force over half mass. تقسم 3 over 2 هتعملها over half هتديك 3 F over M. طب F over M اللي هي كانت مين؟ كانت equal A، تبقى 3A. يبقى النتيجة بتاعتك 3A. Number C. Two forces 3 Newton and 5 Newton act on a certain body. Which of the following figures represents the least value of the acceleration by which the body will move؟ تمام، يبقى انا عندي دلوقتي ال 3 نيوتن وال 5 نيوتن بيأثروا على الباديز دي. كل واحده فيهم عايز اعرف الفورس بتاعتي عشان اعرف مين هيبقى الليس اكسلريشن. طب اول واحده الفورس بتاعتي الدايركشنز بتاعتهم اخبارهم ايه؟ الاثنين ان ذا سيم دايركشن، يبقى بالتالي نمبر A هتبقى الفورس بتاعتي F توتال equal 3 plus 5 equal 8 نيوتن. دي كده نمبر A. طب نمبر B، انا عندي هنا ال 5 اوفر ال 5 هيطيروا قصاد بعض، يتفضل عندي 6 نيوتن و4 نيوتن. مين فيهم الاتجاه الدايركشن بتاعها هيكون في انهي اتجاه؟ هيكون في اتجاه ال 6 نيوتن، وهتبقى F توتال equal 6 نيجاتيف 4 هتديني 2 نيوتن. ماشي. طيب نمبر C انا عندي هنا عاملين مع بعض horizontal و vertical، يبقى احسبها بالبيثاغورس. طيب بيثاغورس يبقى هنقول F total equal root 5 square plus 3 square، اللي هي في الاخر هتبقى root 25 plus 9 تبقى 34، اللي هي تبقى تقريبا 5.5 ماشي نيوتن. بعد كده هتيجي على الثانيه 3 نيوتن 5 نيوتن، فهتبقى نمبر دي هتلاقيها عندك 5 نيجاتيف 3 وهتبقى في رايت دايركشن، فهتبقى الاف توتال بتاعتك هتبقى ايكوال 5 نيجاتيف 3 ايكوال 2 نيوتن. ماشي. هتيجي هنا على الاي هتلاقي عندك ال 3 راحت مع 3 وتفضل 12 نيجاتيف 6، فهتبقى اف اي ايكوال 12 نيجاتيف 6 ايكوال 6 نيوتن. وبكده يبقى انا عندي هنا نكتبهم بقى كده قصاد بعض، يبقى هنا 8 نيوتن، هنا 2 نيوتن، هنا حوالي 5.5 نيوتن، هنا 2 نيوتن، وهنا 6 نيوتن. في الاخر الاختيار عندي هيكون اقل حاجه عندي نمبر B ونمبر D. Question number 19. Horizontal force of 24 Newton acts on a body of mass 5 kilogram to move it
on a horizontal surface with acceleration of 3 meter per second square, then the magnitude of the fraction forces equals. ماشي، عايز يشوف الفراكشن فورسز. فتعالوا نبص مع بعض كده على البادي. هو احنا كنا بنتكلم عن الفراكشن فورسز كنا بنقول ايه؟ لو تفتكروا كنا بنقول اف اكتس، تمام، اللي هي الاف الحقيقيه او التوتال او النتيجه اللي بتكون محققه نتيجه معاك، ماشي، كانت تبقى ايكوال ايه؟ كانت تبقى ايكوال اف affected، ماشي، نيجاتيف اف fraction، او اي اف عكس الاتجاه بتاعها in opposite direction. ماشي، تعالوا ننفذ نفس الكلام. هو بيقول لي انا عندي الاف affected بتاعتي كانت 24 نيوتن، والنتيجه اللي كانت طالعه عندي ايه؟ طيب الاف اكتس القوه اللي اثرت في النهايه عندي كانت كام؟ كانت 3، عامله 3 acceleration equal 3، والماس بتاعتي 5، يبقى 3 times 5 اللي هي equal 15 نيوتن، تمام. نيجاتيف اف فراكشن، ومنها يبقى الاف فراكشن هتبقى ايكوال ايه؟ هتبقى ايكوال 24 نيجاتيف 15 هتساوي 9 نيوتن. A wooden block of mass 2 kilogram was moving along a horizontal plane when affected by a force of 6 newton. If the fractional force was 2 newton, the acceleration of motion equals. تمام. طيب انا دلوقتي عندي الوودن بلوك ده الماس بتاعته 2 كيلو جرام moving along a horizontal plane affected by force equal 6 نيوتن. الفراكشنال فورس بتاعته equal 2 نيوتن، يبقى الاكسلريشن بتاعته هتساوي ايه؟ طيب يبقى انا عايز دلوقتي الاف افكت او الافكتد فورس هتساوي ايه؟ هتساوي 6 نيجاتيف 2 هتديني 4 نيوتن، ومنها المفروض ال 4 نيوتن دي تبقى ايكوال الماس تايمز A اللي هي المفروض تبقى ايكوال 2 كيلو جرام تايمز acceleration، ماشي، ومنها يبقى الاكسلريشن equal 4 over 2 equal 2 meter per second negative 2 power negative 2، فتبقى 2 meter per second power negative 2. I'm sorry. تمام كده. السؤال اللي بعد كده number 21. The weight of a body is 120 Newton on Earth, so its weight on the moon equal. طيب والله أنا دلوقتي عايز أعرف الويت بتاع الحاجة. هو الويت equal إيه؟ الويت كنا بنقول equal mass times g أو times gravity. طيب خد بالك بقى acceleration due to gravity on moon equal 1 over 6 acceleration due to the gravity on the earth. يعني أنا دلوقتي عندي المفروض weight on the earth، weight earth المفروض تبقى equal m times g. weight moon تبقى equal m برضو times ايه بقى؟ times g over 6. ليه؟ عشان المون 1 over 6 من الجي. يبقى في الحالة دي يبقى الويت on earth equal 6 times weight on moon. تمام؟ عشان ده هنقسم على 6. طب في الحالة دي هو انت كنت بتقول لي ايه بقى؟ 120 نيوتن on earth، يبقى على المون هقسم على 6 over 6، يبقى على 6 هتديك كام؟ 20 نيوتن. تبقى نمبر ايه. The next graphs represents
the displacement time curves for 5 moving bodies. يبقى انا عندي دلوقتي الديسبيسمنت والتايم. طب displacement والتايم يبقى انا بتكلم في مين؟ بتكلم في الفيلوسيتي. ماشي. that have the same mass. يبقى نفس الماس. so the two graphs that represents the two bodies of the largest magnitude of momentum are. طيب خد بالك من نقطتين في السؤال هنا. اول حاجه هو بيتكلم على المومنتم اللي هي المفروض v times m، وما دام انا عندي ال v، ما دام عندي ال m هي نفس ال m، يبقى الاساس عندي هيعتمد على ال v. طب هي ال v كانت اخبارها ايه؟ ال v كانت related. يبقى انا لما الاقي عندي يبقى اللي هلاقي عندي ال v بتاعته اكبر هيكون هو المومنتم بتاعته اكبر. تاني حاجه اخد بالي منها ان هو بيكلمني على الماجنتيود. يعني ايه الماجنتيود؟ يعني بيهمني القيمه، ما يهمنيش ابدا الدايركشن بتاعك. يعني واحده زي دي هتبقى الدايركشن بتاعها بالنيجاتيف، ما يهمنيش. واحده زي دي الدايركشن بتاعها بالنيجاتيف، ما يهمنيش. طيب في جرافز زي دي اعرف مين فيهم اعلى في الفيلوسيتي ازاي؟ الاعلى في الفيلوسيتي هو الماكسيمم سلوب. السلوب بتاعه اعلى هيكون هو الايه؟ الاعلى في الفيلوسيتي بالنسبه لي. نبص كده مع بعض. نمبر A، عايز اجيب السلوب بتاعي. السلوب هيبقى 10 over 4. طيب 10 over 4 equal 2.5. ماشي. طيب هنا 10 over 2 هتبقى 5. هنا 5 تمام over 0.5 هتديني كام؟ هتديني نيجاتيف 10. ليه؟ عشان دي in opposite direct. طب هنا 20 over 1 هتديني نيجاتيف 20. ليه؟ عشان opposite direction. طب هنا دي هتبقى اخبارها ايه؟ 5 over 0.25 هتديني 20. تمام؟ عشان لما نعمل 5 over 0.25 هتديني 20. ماشي. هو بقى عايز مين؟ largest magnitude of momentum اللي هي هتبقى largest velocity. مين فيهم largest velocity in magnitude؟ هتبقى نمبر دي ونمبر E. ندخل في اللي بعد كده. A car of mass 1000 kilogram started motion from rest with a uniform acceleration, so its momentum after 2 seconds was 4 times 10 power 3 kilogram times mass over second. تمام؟ يبقى أنا عندي دلوقتي مبدئيا كده الكار الماس بتاعتها 1000 كيلوغرام. يبقى نحط الداتا اللي معانا النهارده. ال M equal 1000 كيلو جرام. started motion from rest يبقى ال V initial equal 0 with a uniform acceleration, so its momentum after 2 seconds اللي هي التايم بتاعتي equal 2 second was 4 times 10 power 3 كيلوغرام. هتبقى كده ال P equal 4 times 10 power 3 كيلوغرام times mass over second. Thus, after 4 seconds from starting motion, its momentum will be. طيب يبقى احنا عايزين بقى المومنتم P after 4 seconds. يبقى دي كده P after 2 seconds. كلام جميل. نحل مع بعض. هو after 2 seconds المومنتم بتاعتي equal كام؟ 4 times 10 power 3 كيلوغرام متر بير سكند. طب هو انا عندي المومنتم كانت equal ال P equal mass times V، ومنها يبقى نعوض مع بعض. يبقى 4 times 10 power 3 equal mass اللي هي 10 power 3 اللي هي 1000 ماشي times V، ومنها يبقى ال V equal 4 times 10 power 3 over 10 power 3 هتديني 4 متر بير سكند. ده كده أول معلومة عندي. طب ال V after 2 second دي اللي هي إيه؟ ال V final، ومنها يبقى أنا كده بقى معايا ال V final ومعايا
ال V initial تمام، ومعايا ال T اللي هي 2 second، والمطلوب مني احسب مين؟ المطلوب مني احسب الاكسلريشن اللي هي ال A. طيب هات الاكسلريشن، هنجيبها منين؟ هنجيبها من V final equal AT. V final equal 4، هتبقى ال 4 equal ال T ب 2 هتبقى 2A، ومنها ال A هتبقى equal 2 meter per second power negative 2، وكده نبقى اسف per second square عشان احنا حطينا البير. تمام. طيب كده احنا حسبنا الاكسلريشن. عايز هو ايه بقى؟ ال P after 4 second، يبقى احنا عايزين V final after 4 second. يعني ال V final after 4 second هتبقى equal كام؟ هتبقى equal، هنعوض عن ال A ب 2 وعن ال T ب 4، يبقى 2 times 4 هتديني 8 meter per second، واجي بعد كده تبقى ال P equal 1 power 3 times اللي هي الماس times ال V اللي هي 8، فتديني 8 times 10 power 3 كيلو جرام متر per second. تمام، وبكده يبقى الإجابة عندي هتبقى 8 times 10. ماشي. The opposite graph represents the relation between the momentum of a body that is affected by a surface F and the time. So the force that acts on the body is. يبقى نبص كده مع بعض، انت عندك البي والتايم، يبقى انا عايز الفورس الريليشن لما يبقى جراف بين البي والتي. دايما الجرافات يا جماعه نحسب السلوب بتاعي هيبقى ايكوال ايه؟ هيبقى ايكوال فورس. طب انا عندي الفورس كده البي هتبقى بتقل، يبقى الفورس هتبقى بالنيجاتيف، السلوب بتاعي هيبقى بالنيجاتيف، وبالتالي الفورس هتبقى بالنيجاتيف. ماشي، يبقى so the force that acts on the body is هتبقى in the same direction of motion؟ لا، هتبقى in opposite direction of motion. ليه؟ عشان الاف هتبقى بالنيجاتيف، الاف هتبقى بالنيجاتيف. تمام. نيجي بعد كده a car of mass 240 kilogram starts its motion from rest on a straight horizontal road under the effect of a force of 750 Newton. So its velocity reached 5 meter per second after a distance of 10 meter. Then the friction force between the car and the surface of Earth. نركز كده مع بعض ونشوف ايه الغرض من السؤال. بيقول لي ايه دلوقتي؟ انت دلوقتي حضرتك بتقول لي الماس equal 240 كيلو جرام. تمام. بدأت من الريست، يعني ال V initial equal 0 horizontally root. تمام. under the effect of a force of 750 نيوتن، يبقى الفورس عندي equal 750 نيوتن. دي فورس A، فورس affected. ماشي. هي بعد كده so its velocity reached 5 meter per second after distance of 10 meter. طيب يبقى انا عندي الدي equal 10 متر، وعندي ال V final equal كام؟ 5 meter per second. ماشي. بناء عليه يبقى انا كده معايا ال V initial ومعايا ال V final ومعايا الديستانس. اقدر احسب ايه؟ اقدر احسب الاكسلريشن. هحسبها من انهي قانون؟ هحسبها الله، ده انا عندي ال V وعندي ال D، يبقى احسبها من equation number 3. طيب equation number 3 اللي هي V final square equal 2AD. ماشي، هتبقى equal ال A قد ايه؟ ال A مجهولة. ماشي، يبقى هنقول ال V final square هتبقى 25. تمام. equal 2 times ال D equal 10 meter times A، يبقى 25 equal 20A، ومن هيبقى ال A equal 25 over
20 هتبقى equal 1.2 هتبقى 1.25 متر per second square. ماشي، دي كده الاكسلريشن بتاعتي. يبقى ال F affected بتاعتي عبارة عن ايه؟ F affected ماشي، او ال F total بتاعتي هتبقى equal الماس اللي هي 240 times 1.25 اللي هي متر per second square اللي هي الاكسلريشن. هبص هلاقيها تبقى equal 30 نيوتن 300 نيوتن. يبقى هتكون equal 300 نيوتن. ماشي، ال 300 نيوتن دول، طب انا اساسا كنت عامل الفورس بتاعتي كام؟ 750 ومنها يبقى ال F fraction هتبقى equal كام؟ 750 نيجاتيف 300 هتبقى equal 450 نيوتن. يبقى الاختيار عندي 450 نيوتن.